السلام عليكم. أم، بالنسبة للاستعدادات ديالنا فهي تتمر في ظروف جيدة، الحمد لله. بعد المباراة اللي لعبنا مع إنيمبا، لا في نيجيريا ولا هنا في البلاد ديالنا، كاينين جوج المسائل اللي مهمين. كاين أولا النتيجة. كما قلنا، الطريقة كيفاش دازو جوج المباريات أنه يمكن تعطي ثقة كبيرة في الإمكانيات تاع اللاعبين ديالنا والعرض اللي قدموا، يعني مشكورين عليه. و جروب اللي انا تنفتخر به نكون مدرب ليه، لانه ديسيبليني. تنهضروا حنا في المغرب ما كاينش ديسيبلين. لا سيدي، كاينه ديسيبلين. انا بعدا شفتها، تنقارنها فاش كنت وفاش جيت. داكشي اللي تنقول تيتدار، وفي وسط هذاك الشيء كاينه واحد الجو عائلي وكرياتيفيتي. كاينه المساله الثانيه البدنيه. لي ماتش كما قلنا متابعين. انا قلت بانه هذا الكاس اللي غادي يديه اللي عنده، اللي يكون بدنيا يبقى فري، وبيان سور ديسيبلين تاكتيك. حنا تنحاولوا ما امكن باش نستغلوا الوقت باش نرتاحوا، تنعملوا تداريب زايده بالمعنى المزيان ديالها، انه باش نزيلوا العياء. والدراري لي كونسونطراسيون. كما قلت الرئيس ما مقصرش معنا، اللاعبين حتى هما مستعدين. الحمد لله الاجواء مزيانه. تنحس بواحد الانرجي مزيانه، لم في وسط، كما نقول في وسط الجروب ولا خارج الناس. خارج هذا، وهذا الشيء مهم. تنعاود ديما تنقول انه انا شي واحد اللي تيامن بالفعل مزيان. الفعل موجود، نتمنى ان شاء الله نجيستي فيه. من طبيعة الحال، من بعد ديك المقابلة اللي ديال 2019 اللي ذاك النهائي اللي كان داز. بالنسبة لنا ديك صفحة وتشطوات. دابا إن شاء الله خصنا نكونوا مركزين ما بين الكفاية في هاد الماتش اللي جاي. كما تعرف الجميع هذه مقابلة ماشي ديال أنك تجمع النقاط، مقابلة خاصك تكون مركز 100% أنك باش تدوز إن شاء الله النهائي. الحمد لله عندنا مجموعة اللي في مستوى، تنشتغلوا مع الكوتش في أجواء عائلية. لوبجيكتيف ديالنا الكبير ان شاء الله في هذه البطوله هذه اننا نتوجوا بها. اي لاعب عنده طموح من بعد العام اللي فات والسنه اللي دازت اننا ما دينا حتى شي حاجه. دابا ما بقاش مسموح لنا بالغلط، خصنا نتعاونوا بعضياتنا على هدف واحد، اننا نفرحوا الجماهير ديالنا الوداديه، ونكونوا ان شاء الله في الموعد غدا ونحققوا المبتدا ديالنا ان شاء الله، اللي هو الفوز، وتكون شي نتيجه اللي تكون ايجابيه ان شاء الله. وبالنسبة لنا بطبيعة الحال مقابلة اللي ما غتكون سهلة، مقابلة اللي عندها واحد الطعم ديالها خاص، ولكن احنا عازمين، اللعابة كلهم متحدين بعضياتهم اننا ان شاء الله هذه المقابلة نلعبوها بجميع الامكانيات ديالنا كجروب. وكما قلت لك عندنا هدف واحد ان شاء الله هو التأهل. ما مسموحش لنا بالغلط في الملعب ديالنا وقدام الجماهير ديالنا. عارف الجماهير ديالنا رقم واحد اللي غتساندنا وتكون في الدار ديالنا غدا ان شاء الله. اهم حاجه ان شاء الله كما قلت هو اننا نتعاونوا بعضياتنا على اوبجيكتيف واحد، هو اننا ان شاء الله ناخذ نتيجه اللي تكون ايجابيه باش في المقابله ديال العوده ندخلوا ان شاء الله بواحد الارتياح. وبالنسبه لي انا كما نقولوا كطريقه تفكير، انا تنركز على الفريق ديالي اكثر. تنحاول ما امكن انه المسائل اللي ما درناش مزيانين نصلحوهم، والمسائل اللي درنا مزيانين نحافظوا عليهم. الى بهذه الطريقه هذه تتقوى كوم ايكيب. وحنا حتى من المنبر ديالنا كوداد، حنايا خاصنا ننطلقوا من القوه ديالنا. بيان سير تناخذ لادفيرسير اللي غادي نلعبوا معاه وتناناليزيو وتنشوفوا شنو هما نقاط الضعف ونقاط القوه ديالهم، ولكن التركيز باكثر على حنايا. انا تنامل الى الفريق ديالي تيتحسن وتيقوى، انه غادي يكون في المستوى. بالنسبه باش نكون معك واقعي، اولا تهنا فيهم جوج المسائل. كاين المساله الاولى، راه قلتها قبل في الندوه الصحفيه اللي قبل، انت نامل بان الكره هي اللي تربح ديما. صافي دير اشنو قصدت بها، هو انه تركز على الفريق ديالي. نكونوا كلنا الخدمه ديالنا نديروا اللي علينا، شيما تكتيك تكنيك مونتال نوجدوا مزيان. الا نكونوا مزيان نضربوا اي فرقه. الا نكونوا في المستوى ديالي هذيك هي اللي مهمه. خلي الكواليس وخلي هذا، واخا يكون الكواليس اللي بيكونوا هذاك هو الاساس. ثانيا كاينين حوايج اخرين، بيان سور كاينين حوايج اخرين. حنا مغاربه عندنا النفس هنايا، الحق ديالنا ما غاديش ننساوه. حنا تنعرفوا هذا الشيء، ولكن حنايا كبار، فهمتي؟ حنايا كبار كوداد ولا كبلاد. المسائل اللي وصلنا لها في كره القدم وهذا كبار على هذا الشيء. تنحاولوا انه ماشي تنحاولوا، غادي نحاولوا انه نردوا
وناخذوا المسائل ديالنا بالكره، وهذاك هو الهدف ديالنا ان شاء الله. بالنسبه هذه كما قلتي مباراه في مباراتين، يعني انه عندنا المره الاولى غنستقبلوا في البلاد ديالنا، من بعد غادي نمشيو لتونس. ما كاينش واحد السيناريو اللي نقدر نقول لك الحين انه حنا في المغرب هنا غنلعبوا باش نديروا اكبر نتيجه في تونس. حنا كما قلت لك تنطلقوا من القوه ديالنا، عارفين بانه الادفيرسير حتى هو قوي، ولكن تنطلقوا حنا من القوه ديالنا. عندك 90 دقيقه الاولى غتحاول ما امكن انه تعمل فيها نتيجه ايجابيه، ومن بعد من بعد على حساب النتيجه تاع غدا غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش نماناجيو الماتش تاع الاربع. مباراه اللي غادي تكون مهمه. علاش؟ لانه تنظن انها غادي تكون لو بروميير تيست لينا بجوج، نشوف فين واصلين. بالنسبه لينا حنايا كاين تحسن، وغدا انا متشوق نشوف الفريق ديالي في هذه الظروف، اش مستوى نقدروا نجيبوا هنايا عندنا في البلاد. من طبيعه الحال بالنسبه لنا عمر ما غادي تنسى ذاك النهائي، ولكن دابا حنا غنحاولوا اننا نطوي ديك الصفحه اللي فات. ملزوم علينا اننا ان شاء الله نقدموا واحد العرض اللي يكون جيد للجماهير ديالنا. كما تنقول داكشي اللي فات مات، دابا ارضيه الملعب هي اللي غتحكم. اللي كان مزيان واللي لعب الكره ديالو هو اللي غادي يقدر انه باش يتاهل. الحمد لله عندنا عزيمه، عندنا جروب اللي مزيان، عندنا اوبجيكتيف واحد ان شاء الله هو اننا نتاهلوا ان شاء الله وندوزوا للنهائي. ماتش ما غاديش يكون سهل، غادي نحاولوا ان شاء الله نجيروا الماتش ديالنا هنا في المغرب، ومن بعد ان شاء الله النتيجه والماتش كيفاش غيكون ان شاء الله نحضروا الماتش. باش نزيد نقوي الكلام اللي قال نجم، انه سولتيني على واش حنا مستعدين لهذا الكاس. لازم نوضح واحد الحاجه اللي هي باينه، ماشي باينه واضحه بزاف تاع المغاربه، ولكن لان هذا ماتش انترناسيونال. الوداد الرياضي من المكون الروحي ديالو سي بن جلون حتى الناصري، من الزاكي حتى المطيع، عائله المشعل تيدوز من يد ليد. مفروض عليك تفرض راسك، مفروض عليك تكون مستعد. انا عندي 46 سنه، عندي 46 عام. ديما تعلمت بانه الا بغيت نفوز ولا نربح شي حاجه نتفوكسا ونبقى حاضر راسي لتحت ونبقى مركز. اول مره فاش تنهز راسي عاد تنولي مركز وتيجيني واحد الاشتياق للفوز. والجمهور وما ادراك ما الجمهور، تنتمناو ان شاء الله نفرح ونكونوا في المستوى ان شاء الله. غيابات بالنسبه لينا احنا ما عندناش شي غيابات لحد الان الحمد لله. عندنا بولي اللي رجع، كان في المباراه في ضد انيمبا. الهوني تنظن حتى هو غادي يكون، غادي نشوفوا اليوم كنقولوا باش نكونوا سيور. الغياب الوحيد اللي كاين هو زولا، ولكن بالنسبه للجروب ديالنا كله الحمد لله مزيان. الميساج اللي تيدور هو اننا في هذه المقابله هذه اننا نفرحوا الجماهير ديالنا. من بعد كما قلت لك داك النهائي اللي طرا في 2019 ما بقاش مسموح لنا بالغلط كما قدام الجماهير ديالنا وفي الملعب ديالنا. خصنا نكونوا مركزين ان شاء الله 100%، نديروا ما فيه الكفايه اننا نفرحوا هذه الجماهير اللي صراحه تتشوف تجي تشجع بلا ربع بثلاث بالحد في اي اوقات ويتبعوك اي مدينه مشيتي. نتمنى ان شاء الله اننا هذا الكاس هذا انا والجروب ديالنا ان شاء الله نهديو لهاد الجماهير وللرئيس اللي تا هو بالنسبه لنا سند وديما في ظهرنا وديما محفزنا. مشروع بيلفيو كيتوفر على شقق ممتازه وبقع ارضيه. بالنسبة للشقق مكونة من صالون و3 الغرف في عمارة مجهزة بمصاعد، والثمن غير 25 مليون والرسوم جاهزة. للمزيد من المعلومات اتصلوا بنا على الرقم 05 22 96 31 10 أو زورونا على الموقع الإلكتروني www.projetbellevue.ma.